باهي، عسلامة ومرحبا بك. سلم خويا، عسلامة بك أكثر. شباب توا في ظل الظروف الصعيبة هذه، غلاء المعيشة من شيرة، البطالة من شيرة، جرام الذهب للسماء من شيرة خيالي أخرى. ولا خيالي. خيالي قادر انه يعرس. والله ايش نقول لك، العرس والحج ولا العرس والحج كيف كيف، لمن استطاع له سبيل. حتى اللي عنده فلوس راهو ما عادش ناجح، ما ينجحش، الفساد كثر. حتى اللي عنده فلوس يعرس اليوم ب50 مليون، يشيخ وبعد 3 ايام 4 ايام تلقاه مطلق عادي، فهمت؟ بالنسبة للزوالي ذاك ينساه. ينساه العرس الزوالي؟ لا، ينساه فكرة العرس، هو بيدو ما يعرف، فهمتني؟ كي الصغير كي الكبير. علاش؟ باش نقولوا مثلا باش يعرس، باش اخطب وحني وعمل وكذا ومنا مغادي، بعد يلقى روحه مطلق، يلقى روحه مضروب بنفقه. هاوني نعرف انا عباد تاكل وتشرب معاه ومصرفق بنفقه، نفقه ب 15 مليون، يعدي 6 شهور حبس، يخرج، يعدي شهر، عاد يرجع، يلقى روحه محكوم 6 سنين 6 شهور وهكذا. علاش خويا؟ ما علاش حسب رايك الطلاق زاد برشا؟ ما العيشة غلات، العيشة غلات، العيشة غلات، شباب ما عادش ينجم، ما عادش قادر يعرس. يقول لك خويا انا كسكروت وفي دارنا، فهمتني؟ ويحب على العرس هاكا ياخذ لها زوز سواقر وياخذ لها كعبة اكستا ولا يشتري لها جونتا ويهز يعرس بها، يعرس بهذيك، هذيك تجيب له الاخرى، تجيب صاحبتها، ويحبوا على الشيخه تو الشباب تاع توا. اي ما هذا شرعا حرام. إيه، منين يعرفوا؟ منين؟ شكون باش يوريهولو الحرام؟ شكون؟ ترى امه توريه الحرام وابوه يوريه الحلال والشارع يوريه الحرام. خرجوا في ال lycée، انت تفرج شوية في الفساد في التليفون، يقول لك علاش نعرس انا؟ تجي طفله صغيره، فهمتي، 14 15 سنه، ما هي بيدا ما تفهمش في العرس وما تحبش تعرس، تحب تشيخ. هو زاد كيف كيف، ما يهموش في العرس، يعطيك خويا يدبر 10,000 من عند امه ويمشي يشري بها جونتا، يمشي ينطر تليفون، يمشي يشري به كعبه اكستا وشم به شوية كوكا ويبانك هو صديقته. علاش باش يعرس؟ والبنك اللي باش يعملها في روحه بالله. إيه، انت حسب رايك هذا هو السبب من الاسباب؟ ليش سبب؟ ليه ليه ليه؟ اي ليه ليه؟ معناها شوف، اسمعني، تقول لي لا عندنا شرع لا عندنا قانون. كان جاء عندنا شرع رانا ماخذين اربع نساء، وكان جاء عندنا قانون ما تلقاش، فهمتني، الشيء هذا متفشي، معناها شباب، معناها بنات ضايعه، اولاد ضايعين. المرة اللي فاتت متعدي عمي قد فخذي لهنا يوصل، عمي عمي تفركس على حاجه، قلت له ليه؟ فركس على سمسار. قال لي ليه؟ في بالي، قلت له بالله عيط لي، قلت له بجاه ربي ايش عندك؟ علاش تفركس تحب؟ عمل كي مد لي باكو جوفي جريت، باكو معبي بالزطله جوفي جريت، فرخ صغير قد صبعي. معناها قول قايل انا ما عملتوش الشيء هذا، هاو مزمر عليا وكذا، ما عملتش الشيء هذا. يعني اسمعني، الفكرة اللي كونه الشباب فسد والفقر اهم حاجة واكثر حاجة الفقر. حط يدك انت شباب باش يمشي يعرس، حط يديه على بيت نوم يلقاها ب2 ملايين ب3 ملايين، باش يمشي يكري، باش تمشي تكري باش تلقى اقل حاجة كري 450 500، وفي حومه شعبيه، ومولا الدار يبات وياكل معاك ويشرب معاك ويسالك معاك في الماء ويسالك معاك في الضوء، تدخل يعس عليك، تخرج يعس عليك. علاش تعرس شباب؟ باش يعمل بيه العرس؟ هو معرس كل يوم، ها معرس الشباب 14 15 سنه، فهمت؟ يمشي يبات بيه. حتى الشاب عادي جد، حتى الشياب ما عادش يتلفتوا للناس، للمراة الكبيرة اللي قدوا، يمشي يلتجئ للطفل عمرها ال mineur 14 15 16 سنه، ماركة اللي معناها ما تتكلفلوش، فهمتني؟ ماركة باينه، راس مالها كسكروت واربع سواقر légers واكسبريس جو به هكا عرس. هي كيف كيف ما يساعدهاش باش تعملها كموسه في الدار، انت تسيق وتمسح وتطيب، تقول لك لا وحاليا فك عليا، شو العاملة باش تعملها في روحك؟ وزيد الدنيا غلات صح. يكذب عليك يقول لك الام ما تربيش والبو ما يربيش، لا، الوالدين يربي، الشارع هو اللي هم، التليفون هذا هو اللي فس هذا تلقاه عند الطالب، هذا كان يستعمل فيه رجل اعمال، تو احنا ما عادش نعرفوا نستعملوه. يستعمل فيه شكون؟ يستعمل فيه الشباب الضايع. فيش يتفرج فيه حسب رايك؟ يتفرج في الفساد. هاني نشوف فيه متركنين، يعطيك الصحة. والله المرة اللي فاتت مفرخة بحث ال lycée متعدي ملمومين ويتفرجوا، والله قلت خل نمد وجهي خلينا نشوف شنو هي الحكاية. تفرجوا في خزعبلات، تفرجوا في حاجات، فهمت؟ ايامات اللي كانت الرامية قبل تو ولا عينين. ولا كانت كارتة قبل واحنا صغار، فما اثنين نتفرجوا فيها. توا ما عادش، توا ولا عيناني تشوف بنت حومتك، شوف بنت حومتك، فهمتني، عادي كل شيء عريان. علاش باش يعرس؟ اش يندب بامه الكلبه؟ العرس اش يعمل بيه؟ هاو معرس. حاجة زايدة في العرس. الفساد شكون باش يعلموا الفساد؟ الدولة. انت mineur، توا mineur يشدك يضربك بحجره، تمشي تشكي بيه، mineur يشد شهر ولا 10 ايام حبس اصلاحية ويروح يمشي ياكل ويشرب في منوبه ويلعب ال basket ويلعب ال volley، فهمني؟ شكون اللي باش يردعوا الشباب؟ شكون ترى؟ الحاكم هو مضيعوا، الحاكم هاو مضيعوا الشباب. في نفق مظلم الشباب. عنده برشا من الفساد عنده والمخدرات. برشا من الثورة، ليه من الثورة. توا ساعات عيط الواحد déjà قداش عام؟ يقول لك عمر من مولود 2011 ويبدا يكبس في بدنه. 2011، يقول لك انا ولد 2011. اضرب له على الطياره، هاي برا عرض له انت، هاي فرخ قد وركي قد صبعي، مولود 2009 ولا 2010، سيجارو زطله قد كي ومتركن تحت الحيط محربش بالليريكا، كيفاش تحبوا يعرس؟ هل هو اصل؟ هو اصل معناها باش يكون اب نهار اخر. عندك انت من داخل عندك ضلوع وعندك كلاوي وقلب وجواجي باش تجيب صغير. الصغير اللي باش تجيبه باش يطلع لك؟ باش يطلع لك حربيش كيف باي، وباش يطلع لك وقال له لنفس كيف كيف، باش تطلع لك ماركة قهاوي ماركة واحد كي يما. هذه تو شباب بنات بتاع تو بتاع عرس، هذه تو هذوما معناها باش تعرس تحطها في دار وتتهنى بها. في الحكاية كنا فقنا بها العملية هذه، وربي يهدي وكا.